من يوم وصاعدا الا حبيتي ديري البريوش كيما تاع المحلات بصح في دارك، هذه الوصفة راهي لك. هذه وصفه اصلية 100%، والبريوش تاعك يخرج لك مقطن طري وبنين ولا اروع. في récipient جيبي كاس لبن، كاس حليب، كاس ماء، كاس الا ربع زيت، وكاس سكر، مغرفه ونص خميره الخبز. ومن بعد بديت ندير الفرينة تاعي تدريجيا، وزدت لها كيس خميره الحلويات وعجنتها مليح. وكي عجنتها وكملت العجين، درت لها زبدة طرية، قيس ملعقة ونص زبده. غطيت عليها وخليتها تخمر. وكي خمرت لي دات لي قيس واحد 45 دقيقة الا كان الحال دافي. ومن بعد جبت العجينة تاعي، قطعت منها شوية ودرتها بالكاكاو باش ندير التزيين اللي راني حباته انا. هنا فتحت العجينة تاعي ودرت عليها العجينة اللي درت عليها الكاكاو مقبل، وبديت نقطع فيها بهذا الشكل باش ندير التزيين اللي راني حباته. جبت النوتيلا درتها لداخل، وانت جيبي la pâte à tartiner اللي حبيتيها. انا عجبني بزاف هذا التزيين وشفته من قبل، على بها حبيت نديرو. جبت moule وحطيت العجينة تاعي حتى خمرت، خدات لي واحد 45 دقيقة. دخلتها الفرن على درجه حرارة 200 درجه المدة 40 دقيقة. وكي خرجتها من الفوق درت لها la gelée من فوق وقطعتها، جات مقطنه وبنينه ما نحكيلكش. يلا جربوها وقولوا لي في التعليقات. سلام.